السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة خاصة جدا، حلقة نهاية السنة وبداية سنة جديدة. الحلقة دي متأجلة من أكتر من سنتين لما أهيئ عائلة فكر تاني للي أنا هقوله النهاردة. حلقة النهاردة هتعرف أن الجسم البشري قادر على تغيير أي مرض ذاتيا، الشفاء من أي شيء ذاتيا. لا يوجد شيء يسمى مرض مزمن في 99% من الحالات. النهاردة هتكلم على ما يسمى الإيبيجينيتكس، إزاي أنا بفضل ربنا أو الطب الوظيفي بفضل ربنا بيخلي المالتيبل سكليروزيس أو التصلب اللويحي أو الذئبة الحمراء أو مريض السرطان يتعافى بشكل يرجع زي الأول بالظبط. هل دي خرافة؟ هل الناس دي بيبيعوا شوية أعشاب؟ هل الناس دي بيعملوا شوية دجل ويضحكوا على الناس؟ النهاردة هتكلم كلام علمي من الألف إلى الياء، مثبت بالأبحاث الطبية المعملية والعالم كله عارفه، ولكن لم يصل إلى عالمنا العربي. حلقة مهمة جدا هتبقى طويلة، ركزوا لأن حياتكم بعد هذه الحلقة لا يمكن أن تعود كما كانت قبل الحلقة. أنا كريم علي، فكر تاني .com، استشاراتي الخاصة، ونتقابل بعد الفاصل. ركزوا، هتكتبوا كتابة. يلا بينا. أهلا بيكم. 14 أبريل 2003 بانت نتائج أحد أهم المشروعات الطبية أو البروجكت على مستوى العالم أو مستوى التاريخ، الهيومن جينوم بروجرام. يعني عرفنا التكوين الجيني للبني آدمين، عرفنا الأحماض النووية عبارة عن إيه، عرفنا الكروموزومات شكلها إيه، ده بتاع كذا وده بتاع كذا وده بتاع كذا. كانوا متخيلين بعد صرف مليارات الدولارات عشان نعرف الجين البشري عبارة عن إيه، إن إحنا هنتوصل لحل جميع الأمراض، وإن إحنا هنعرف إزاي نعمل وقاية لأمراض كتيرة قوي سببها الجينات بتغيير الجينات. الأول عشان تفهموا قد إيه المشروع ده كان عظيم، تتابعات البروتينات، يعني كل كروموزوم ده بعد ده بعد ده تتابع معين بيطلع لك بروتين معين، يطلع لك صفة معينة، يطلع لك حاجة معينة، يطلع لك مرض معين. في حوالي 500,000 تتابع بروتيني، 500,000 تتابع. انت متخيلين؟ يعني ده مثلا ألف ب س، ده س ألف ب، ألف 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 س س س، والتتابعات دي كل تتابع اترجم لحاجة معينة. انتوا مدركين كم العمل المهول اللي اتعمل في الجينوم ده اللي لما اكتشفوه اكتشفنا ان احنا ضيعنا عمرنا وملايين الدولارات على الفاضي، لان احنا اكتشفنا شيء اكثر سحرا واهمية. قبل ما ادخل في الإيبيجينيتكس او الحاجات اللي بتأثر على الجينات هتكلم في نقطتين. النقطة الاولانية، جسمك عبارة عن ايه؟ احماض نووية، دي ان ايه. الدي ان ايه بيعمل حاجه اسمها ار ان ايه، اللي هو يعني ادي المطبعه الاساسيه او الاسطمبه الاساسيه تعمل حاجه اسمها ام ار ان ايه. الام ار ان ايه ده يعمل لك حاجه اسمها رايبوزومز. خدوني على قد عالي هتفهموا في الاخر. الرايبوزومز ده يعمل بروتين، البروتين ده يبتدي يعمل لك خلايا، الخلايا تعمل لك انسجه، الانسجه تعمل لك اعضاء واعضاء يعمل لك الجسم البشري. يبقى بدايتك فين؟ طالعه من المطبعه اللي هو اسمه الدي ان ايه، الحمض النووي بتاعك عمل وصل لغايه الجسم. دي نقطه اولانيه. تاني نقطه، في جسمك ربنا حط 2 نظام في الجسم العام وفي كل خليه. على فكره انت خليتك بتخرج وبتتناسل وبتعمل طاقة وبتتنفس وبتاخد وبتخرج، يعني كل خلية دي عبارة عن زي جسم بشري بالظبط على شكل مصغر. النقطة دي هدي مقدمة عشان نفهم الكلام ده، يا رب يكون بسيط. النقطة، السيستمين أو النظامين اللي في جسمك، نظام يبني ويجدد ويحافظ على مناعتك، ده النظام اللي ربنا عامله تمشي عليه على طول، ونظام طوارئ
عبارة عن ايه؟ لحمايتك عشان تعيش وتحمي الحياة اللي هي اهم شيء ربنا اداها لنا. يا السيستم ده يشتغل يا السيستم ده يشتغل. لو اشتغلنا بنظام الطوارئ او الحماية لا يمكن نظام البناء والمناعة يشتغل، وكذلك لما البناء والمناعة يشتغل نظام الحماية ما يشتغلش. نظام الحماية ده عبارة عن ايه؟ لما انت تكون عايش في ستريس او انت عايش تحت ضغط عصبي، مفيش مخلوق على وجه هذه البسيطة يقدر يعيش في هذا النظام اللي هو نظام الحماية أكتر من نص يوم. إحنا بنعيش عليه سنين. الكورتيزول العالي عايشين في حالة الحماية أو الضغط العصبي يدخل جسمك في حالة الحماية سنين طويلة. عشان كده الأمراض اللي موجودة في البني آدمين مش موجودة في أي حيوانات أخرى. دي حاجة. طيب دلوقتي لما انت برضو هنتكلم على الكورتيزول عالي، احنا ليه عايشين في نظام الحماية معظمنا 80%، وده أصل الأمراض. لما نظام الحماية يشتغل بياخد الدم وياخد التركيز على حاجات مهمة لنظام الحماية. ايه نظام حمايتك؟ اكنك بتجري من اسد. حط في دماغك وانت بتجري من اسد بتحتاج ايه؟ بحتاج مخ يفكر بسرعة، محتاج قلب يدق بسرعة، محتاج عينيا توسع عشان اشوف المنظر كويس قوي، محتاج دم يوصل لعضلات رجلي، مهم قوي. اهم من الهضم والامعاء طبعا، اهم من المناعه ومحافظه على الجسم من الميكروبات والفيروسات طبعا، اهم من التناسل وان يروح الجسم ان انا للاعضاء التناسليه طبعا. عرفتوا بقى احنا بنعمل شيفت للجسم طول ما احنا في الكورتيزول ازاي؟ في حاله الاسترس اللي احنا عايشين فيها 24 ساعه سنين طويله، ونسال اصل الامراض فين. يبقى انا اتكلمت على ان اصلك الحمض النووي، تاني حاجه في 2 سيستم في الجسم. النقطة اللي بعد كده، طيب احنا اصل الامراض او اصل الحياة بيجي ازاي؟ اصل شغل جسمك بيجي ازاي؟ احنا كنا فاكرين ان ايه؟ ان الدي ان ايه الاحماض النووية تقوم عاملة السلسلة اللي انا عملتها دي فتصنع البروتينات فالجسم يشتغل. فانت مولود بالجينات الثابتة دي، فهي اللي بتطبع. عندك جين بايظ خلاص هيعمل كل حاجة بايظة، عندك دي ان ايه حتة بايظة خلاص المطبعة طلعت منتج بايظ. ده اللي احنا كنا متخيلينه. سر الاكتشاف العظيم للإيبيجينيتكس، اكتشفنا ان المطبعة دي اللي هو اسمه الحمض النووي الجينات بتطبع صحيح، بس لها زرار تشيك اون واوف، اون واوف. الاون والاوف ده هو البداية الحقيقية وليس جيناتك. فاحنا لو سيطرنا على الاون والاوف نقدر نطبع الجينات المهمة لينا، ونقدر نوقف الجينات اللي بتضر او الجينات اللي ممكن تسبب اي مرض في جسمنا عامة. النقطة دي مهمة جدا. عملوا ايه؟ كانوا فاكرين ان مخ الخلية هو الحمض النووي. قالوا طب ما بصوا، ما تيجوا نشيل الحمض النووي، لازم الخلية تموت، لان شلنا العقل، تعالى شيل مخك هتموت. شالوا الجينات من الخلية، الحمض النووي فضلت عايشة. اوبا، الخلايا دي عايشة ازاي وماشية ازاي من غير حمض نووي؟ طب تعالوا نشيل النيوكليوس كلها اللي هو القلب الخلية اللي فيه كذا حاجة مهمة. ماتت الخلية. ابتدوا بقى يشيلوا حاجة ورا حاجة، حاجة ورا حاجة، لغاية ما لقى مركب. من اللي اكتشفه؟ عالم البيولوجي بروس ليبتن. عمل إعجاز فتح عينينا. اكتشف ان الخلية بتموت لما نشيل حاجة اسمها سنسوري بروتين ريسبتور. يعني ايه؟ يعني ده مستقبل. المستقبل ده بيعمل ايه؟ هو ما قبل الجينات، هو السويتش. طب ايه اللي بيحرك السويتش ده؟ المشاعر والبيئة المحيطة. افندم، عندكم اول قنابل الحلقة. مشاعرك وما يدور حولك هو سويتش اون واوف كل جيناتك. نركز في الحتة دي مع بعض. الخلية بيجيلها كل ثانية يعني عوامل محيطة. أنا بسمع إيه؟ أنا بشوف إيه؟ أنا بفكر بإيه؟ أنا حاسس بإيه؟
فعلى هذه المعلومات اللي جاية للخلية تمشي في طريقين، يا إما طريق البناء وطريق الحفاظ على المناعة وإن احنا نجدد الخلايا، فتعمل بروتينات، تعمل بقى السلسلة اللي احنا عملناها دي بروتينات هاي كواليتي قوية جدا عشان تعمل المناعة وتعمل التجديد وتعمل الحاجات المفيدة. يا إما يجي لها إشارة إن في ستريس وفي عوامل الإيبيجينيتكس اللي هتكلم عليها، العوامل اللي هي بتغير الجينات، لو تيجي لها فتطلع بروتينات كواليتي سيئة وتطبع الأجزاء المخصصة لحماية الجسم، المحافظة على الجسم، إن احنا نحافظ على الجسم اللي هو زي الجري من الأسد. فهمتوا الأصل إيه؟ مش هي دي المصيبة الكبيرة اللي اكتشفها بروس ليبتون، إن احنا في سويتش بدل المشاعر، ده الخلية بتاخد المشاعر سواء صحيحة أو كاذبة. ركزوا معايا، لو أنا دلوقتي عايش حالة خوف فجسمي بيشوف أنا مثلا خايف من الموت، عندي اكتئاب أو مثلا خايف إن يجيلي مرض، أنا عندي مرض لأ بس أنا خايف، فجسمي شايف المرض طول الوقت. الخلية بتشوف إن في مرض حقيقي فتطلع البروتينات اللي تخليك تدخل في اكتئاب، تدخل في انتحار، تدخل في مزاج مش تمام، تدخل في حالة المحافظة على الحياة أو الاسترس على طول. وصلت؟ هي مش حقيقية، أنا اللي اديت الفكرة لنفسي حتى لو المؤثر مش موجود بره. أظن دي تاني حاجة واضحة دي بقى. فاللي يكلمك على علاج اكتئاب ببرشام ان انا اقلل المواد او ازود الحاجات اللي بتعلي المود، كل ادويه الاكتئاب في العالم بتعمل كده، ده ما فكرش ان في جين انا عشان عايش في ستريس فطلع لي البروتينات اللي تخلي حاله الاكتئاب، في حاله الاكتئاب ادت اشاره للخلايا ان في اكتئاب فطلعوا تاني البروتينات اللي تزود الاكتئاب ودخلنا في الدايره السوداء. عشان كده اول ما تسيب برشامه الاكتئاب تنتحر والاكتئاب يرجع. ليه؟ لانك عالجت من الاخر. انزل لغايه الجينات تحت وصلح الاشاره اللي بتيجي للخليه، هتعمل لك البروتينات المحترمه اللي تحميك من الاكتئاب وتحسن مودك. وصلت النقطة؟ احنا بنتكلم في مرحلة ما قبل طبع الحمض النووي، ما قبل الأوامر اللي بتدي البروتينات. وصلت؟ يبقى احنا كده وصلنا ان 99% من جيناتك ممكن تدي أوامر حسب الحالة اللي انت بتديها لها. 1% أو 2% من الجينات ما لناش سيطرة عليها، ممكن تعمل حاجة احنا مش مسيطرين عليها. فبس عشان الموضوع ما يبقاش، احنا بنتكلم على 98% من الجينات ينفع نسيطر عليها بما يسمى الإيبيجينيتك، أو خلينا بالعربي المسيطرات أو المتحكمات في الجينات البشرية. عملوا تجربة على 2 جروبين من الناس، خلوا جروب يعمل أفعال مختلفة ومشاعر مختلفة وستايل حياة مختلف، 2 مختلفين عن بعض. بعد 4 أيام فقط، 4 أيام، لقوا في تغيير في الإكسبريشن بتاع 8 جينات. نفس الناس في نفس الأعمار ونفس الحالة الصحية جايين على هذا الاختبار. مجرد تفكيرك وأحاسيسك وستايل حياتك، أكل وشرب ونوم ورياضة ومكملات محترمة أو فيتامينات محترمة، والناس لا بتنام كويس ولا بتاكل كويس ومشاعر سلبية طول الوقت وتفكير سلبي، حصل اكسبريشن أو اتطبعت 8 جينات مختلفين عن بعض، مع أنهم ثبتوا كل العوامل الأخرى إلا العوامل اللي اسمها إيبيجينيتكس. 8 جينات تغير حياة بني آدم من الألف للياء لو اتغيرت بس بهذه التجربة اللي عملت ضجة في العالم كله. يبقى من دلوقتي احنا عرفنا مين أقوى، انت ولا جيناتك؟ مين اللي متحكم في مين؟ انت متحكم في جيناتك ولا جيناتك اللي متحكمة فيك؟ مين البداية؟ أنا باللي بعمله في حياتي. وهذه قمة الحكمة وقمة رحمة ربنا. لا يمكن ربنا يديك جسم هو اللي يسيطر عليك، هو اللي يديك الأمراض، هو اللي يبقى فيه عيب. العيب فينا احنا، العيب في الإيبيجينيتك، العيب في المعلومات اللي بنديها للخلايا اللي بتدينا من أول الأنفلونزا لغاية السرطانات وقصر القامة. وصلت الفكرة؟ يبقى البداية فين؟ ما قبل الحمض النووي، ما قبل طبع الجينات. 1988 جون
كارتز عمل رسالة اتنشرت في مجلة نيتشر اسمها Origin of Mutant، عمل 1988. أنا بتكلم في 2019. ماذا أقول؟ قال إيه؟ أثبت فيها إن المحتوى الجيني للبشر يتأثر بالعوامل البيئية. Origin of Mutant عملت ضجة هذه الرسالة، لأن اكتشفوا، هو دي أول خطوة لما ابتدينا نعرف إن كل الجينات تتأثر بالعوامل البيئية المسيطرة على الفرد وليس لها حكم ذاتي. الجينات والدي ان ايه لا يحكم نفسه بنفسه ولا يطبع ويتوقف عن الطباعة من نفسه لنفسه، ولكن جون كارتز هو اللي اكتشف ان احنا اساس ما يحدث في حياتنا وما يحدث في جيناتنا باللي احنا بنعمله بالايبي جينيتكس. الاطفال في اوروبا الشرقيه لقوهم ان هم بيتغذوا كويس جدا، ولكن الاطفال في الملاجئ اوروبا الشرقيه ولكن محرومين من عاطفه الامومه ومحرومين من عاطفه الابوه، فلقوا زياده في قصر القامه والاوتيزم التوحد. ليه؟ ايبيجينيتكس. بياكلوا كويس وبيناموا كويس ولكن ما عندهمش مشاعر أمومة وأبوة، فيطلعوا قصار القامة. الجين بتاع الطول ما اشتغلش كويس، ما عملش البروتين العالي الجودة، واحنا قلنا انت جسمك عبارة عن بروتينات بتطلع من الجينات. فلقوا الاوتيزم التوحد زاد لانه رافض هذا المجتمع، او رد فعل او رد حماية للجسم انه يبعد عن الناس لانه مش ملاقي العواطف اللي هو عاوزها، وقصر القامة لانه ما فيش وقت للبناء، في وقت للاسترس. وصلت؟ دكتور دارين وايزمان قايل في كتبه ان هو كان بيعالج حالات المالتيبل بيرسوناليتي ديس اوردرز، يعني واحد عنده كذا شخصيه، امراض نفسيه معقده جدا. قال العيانين كانوا بيتغير لون عينيهم مع كل شخصيه. انت مدرك لون العين يتغير؟ وده شيء يعني انا مش شايفه بعيد ولا صعب. ليه؟ لما تغير شخصيتك مشاعرك واحاسيسك واستجابتك للامور وتفكيرك بيتغير، فكل ده بيغير على الايبيجينيتكس. فممكن اللي بيطبع لون العين، الجين اللي بيأثر على تجديد خلايا لون العين بيروح، زي انك مع الوقت ممكن لونك يتغير. لو انت عايش في اماكن معينة كتير، امراض معينة تلاقي لونك اغمق قوي او لونك افتح شوية، لان المطبعة هي اساس كل حاجة. ما انت اللون اللي اتولدت بيه ده بيتجدد، كل حاجة في خلاياك بتتجدد. ففترة التجدد ممكن تيجي طبعة تانية غير الطبعة الاولانية على عهد الدكتور دارين وايزمان. فانت متخيل حتى لون العين، ما بالك بقى بالامراض اللي متخيلين ان هي امراض عظيمة. يبقى احنا دلوقتي فهمنا موضوع الايبيجينيتكس. ندخل بقى ايه هي العوامل اللي بتعمل سويتش اون وسويتش اوف وتغير الايبيجينيتك من حالة المرض لحالة الصحة. دخلنا بقى في ملخص الحلقة، الخلاصة بتاعت الحلقة. ايه اللي يعمل سويتش اون واوف لأي مرض عندك؟ ايه اللي يعمل سويتش اون واوف لحالتك الجسدية؟ التصلب اللويحي، مريض السرطان، التصلب، اي مرض، حتى البهاء، اي مرض مناعي، اي حاجه في العالم ممكن تتغير لو غيرت السويتش اون واوف اللي بمصنع البروتين. وناخدهم واحده واحده. اول حاجه البيئه المحيطه، ملوثات اللي حواليك بتاثر على الايبيجينيتكس بتاعتك، حاله الحب اللي حواليك، حاله الراحه اللي حواليك، حاله الامان اللي حواليك، حاله السكيورتي او ان انت مطمن ورامي حمولك على ربنا وعايش راضي قوي بوضعك الحالي. انتوا متخيلين؟ انا مش عايزك ادخل في موضوع الطاقه قوي عشان في ناس يعني هنفتح على نفسنا فتحه، بس احد اسباب السرطان حقد الواحد على الاخرين، وانه بيشيل في نفسه وكاره للاخرين. احد اسباب السرطان ده طبعا في علم الطاقه، مش علم الطب. محدش هيثبت في الطب ان لما اكره واحد او احقد على واحد يجي لي سرطان في يوم من الايام، بس ده حاجه خدوها كده اكنكم ما سمعتهاش. المهم، فالبيئه المحيطه واحد. تاني حاجة المشاعر، سواء حقيقية أو مزيفة. عرفتوا بقى الأحاديث سيدنا محمد وربنا قايل ارضى عن وضعك، حس بالرضا. الرضا ده كنز، القناعة كنز، لأنه بيظبط الإيبيجينيتكس بتاعتك ما يجيلكش أمراض، لأن أنت حاسس مرتاح، بتنام مش شايل من حد، راضي على وضعك مهما كان. شفتوا بقى كلمة الابريشيشن أو الجراتيتيود، إن أنا أحس إن فعلا نعم ربنا مغرقاني، ده بيشفي من الأمراض.
فهمتوا بقى اللينك ما بين القرآن والسنة والأديان والمشاعر المرتاحة وظهور الأمراض؟ سؤال كده كل الملايين اللي بتشوفني، أي حد عنده تصلب لويحي، أي حد عنده بهاء، أي حد عنده سرطان، أي حد عنده غدة درقية بايظة، أي حد عنده ارتشاح أمعاء، أي حد عنده كرونز، انت جاوبوا على نفسكم. هل مريت بظروف صعبة نفسية قبلها وما كنتش عايش حياة صحية في الأكل والنوم والراحة والشرب والفيتامينات والمعادن ولا لأ؟ اللي هيقول لأ يعني أكتر من 1%، ما تتابعنيش تاني. كل المرضى الحمد لله يعني أقرب من الآلاف اللي أنا بعالجهم من موريتانيا لغاية كردستان. السؤال طبعا ما بيجولوش بأمراض بسيطة، بيجولوا أمراض يعني صعب قوي، خلاص الطب بيقول امشي على الدواء ده طول عمرك. أقول لهم كلمني على مرحلة ما قبل الإصابة بالمرض، والله العظيم 99% حصل لي صدمة، أبويا مات، جوزي مات، سبت بلدي بسبب الحرب تظهر جميع الأمراض. المشاعر والبيئة أهم وأول حاجتين بيأثروا على المطبعة اللي إيبيجينات. الحاجة الثالثة الأدوية. كل الأدوية المصنعة أو معظم الأدوية المصنعة لها دور. الأدوية اللي بتلعب في الهرمونات، الأدوية اللي ما بتظبطش الكورتيزول، الأدوية اللي فيها كورتيزونات كتير، الأدوية اللي بتثبط المناعة، الأدوية اللي بتخلي الجسم في حالة غير طبيعية بتأثر على الإيبيجينيتك. وفي يوم من الأيام يمكن بعد 100 سنة أو 150 سنة هنكتشف إن 90% من الأدوية المصنعة كانت هي أسباب أمراضنا الحقيقية. هنكتشف إن 90% من الأدوية المصنعة كانت هي أسباب أمراضنا الحقيقية. رابع حاجة الأكل. الأكل بيأثر على الإيبيجينيتك. من أهم الأشياء اللي بتأثر على الإيبيجينيتك حالة الكيتوزيس، إنك تمشي على دهون كتير، ده بيقلل التهابات جسمك وبيظبط جيناتك. عشان كده الناس اللي ماشية على كيتوجينيك دايت تلاقي بشرتهم صافية، تلاقي شعرهم ما بيقعش لو ظبطوا الفيتامينات وفيتامين د بالذات، تلاقي عظمهم قوي. ليه؟ لأن الجينات بتاعتهم اتظبطت بحالة الكيتوزيس. خلاص يا دكتور مش لازم كيتوجينيك، الأكل الصحي الأكل الحي يظبط جيناتك. يعني الخضار والفاكهة اللي جاية من الأرض من غير مش مرشوشة، اللحمة مش عليها مبيدات حشرية ومضادات حيوية، أكل ربنا الطبيعي اللي جاي من الطبيعة. شفتوا بقى أسباب السرطانات الحقيقية والأمراض المناعية إيه؟ لما زادت المبيدات الحشرية وزاد أكلنا وباظت المية بتاعتنا. أحد أهم أسبابنا إن إحنا الطعام ليه دور رئيسي. عشان كده عيانين المالتيبل سكليروزس اللي كانوا العيانتين اللي كانوا عندي كانوا مشلولين والله العظيم ابتدوا يمشوا خطوات واحدة واحدة. ليه؟ لأن أنا عملت فورميولا إن أنا أغير الإيبيجينيتك بتاعتهم، ومن أهمها الأكل الصحي. الحاجة الأخيرة التقدم في العمر. مع التقدم في العمر لازم جيناتك تبتدي تلخبط. خلاص دي يعني كل حاجة ليها علاج في العالم إلا إنك تعجز، مفيش حد بيخلد. مع الوقت تبتدي جيناتك تعمل بروتينات مش تمام، يبتدي الكولاجين اللي بيطبق البروتين الكولاجين يبتدي يقل في جسمك، يبتدي الكرمشة تبان، شعرك يبيض، عظمك يضعف. دي سنة الله في الكون، محدش يعني بيتحدى هذه النقطة اللي هو الشيخوخة. يبقى نراجعهم بسرعة اللي سويتش اون واوف: مشاعرك، البيئة اللي حواليك، الأكل الصحي، الأدوية، تقدم الشيخوخة. دي مفاتيح لو انت صلحتهم تقدر تكسب أي مرض، تقدر تحول حالتك من المرض للصحة من الصفر ل100. الكلام ده أبحاث مثبتة، أبحاث موجودة، مش دجل. أدخل في نقطة مهمة قوي قبل ما أخلص هذه الحلقة. روبرت شنايدر ده دكتور زميل الكارديولوجيا أو زميل كلية الجراحين الأمريكية لأمراض القلب. عملوا تجارب على التأمل. اللي بيتأمل مرتين في اليوم لمدة تلت ساعة بيقلل أمراض القلب بنسبة 48%. الكلام ده دجل يا دكتور؟ لا، الكلام ده اتنشر في مجلة التايم ومجلة الوول ستريت سنة 2013. ده جاد جين، يعني الجين الإلهي. هم يعني بيقولوا كده إن أنت عندك جين يقهر أي شيء. تاني حاجة التايم قال your DNA is not your destiny. مجلة التايم هجيب لكم المجلات. خلاصة التجارب اللي عملوها أو خلاصة النتيجة إنك لما أمراض الضغط العالي
وامراض القلب بتقل بنسبه 48% لما تعمل مديتيشن، يعني تعمل تامل، او احنا عندنا حتى في الاسلام انك تصلي بخشوع شديد، يقلل امراض القلب وضغط الدم 48%. ده الكلام اللي اتقال في مجله التايم، وده اللي اتقال في مجله الول ستريت. دكاتره القلب ينصحونا ب المديتيشن او التامل لمده 20 مينتس، 20 دقيقه لمده مرتين في اليوم. ده اللي قالوه. تعالوا الدكتور روبرت شنايدر قال لنا الاسرار بقى، ركزوا معايا في الحته دي. ادي الدي ان ايه هو عباره عن كويلز كده، يعني حاجه ملفلفه كده، مقفول زي غطا الازازه من ناحيتين بحاجه اسمها تيلومير. ماشي. التيلومير ده هو السداده، لو اتشال الدي ان ايه يبوظ ويتفتح ويعمل انكويل. يعني ايه؟ يا رب تبقى سهله. ادي عندك الدي ان ايه عباره عن زجزاج كده، لازم الزجزاج ده يتفتح ويعمل مطبعه ويقوم قافل تاني، يتفتح يعمل مطبعه وقافل تاني. اللي بيتحكم في المطبعتين دول حاجه اسمها تيلومير، اللي هو سداده بالبلدي كده. السداده دي لما بتتولد بتبقى اطول حاجه في حياتك، تبقى قد كده مثلا. لما توصل ل 65 بتبقى قد كده. فالكويل ده يبقى خلاص الدي ان ابتدى يبوظ. لما التيلومير ده لقوا علاقه وثيقه بينه وبين امراض القلب وتصلب الشرايين وامراض الضغط العالي، قال بعد 16 اسبوع من المديتيشن، من ان احنا بنعمل للناس بياكلوا صحي ويناموا كويس وحالتهم الناس تبقى كويسه، ويعملوا استرخاء او يعملوا يوجا او يعملوا تامل، طول التلومير ده طول. ده انا مش بتكلم على واحد دجال، انا بتكلم على يعني زميل جراح قلب روبرت شنايدر في امريكا. فبيقول لك احنا طولنا طول التلومير، يعني ده غير في حاجه في جوه الدي ان ايه مجرد بالاكل الصحي والمديتيشن بالتامل. انتوا مدركين احنا وصلنا لفين؟ عرفتوا بقى اللي يقول لك التامل والراحه والصلاه الخاشعه وانك تدعي ربنا ده ما يشفيش امراض؟ فين الملحدين دلوقتي بيقولوا ايه؟ يعني ايه رايهم في الكلام ده؟ نرجع للموضوع تاني. فروبرت شنايدر اكتشف ان احنا بنغير، هو يهمه القلب ما يهموش ان الحاجات التانية. قال انا عالجت مرضى الضغط العالي ومرضى تصلب الشرايين ومرضى الامراض القلب بان انا طولت التلومير ب20 دقيقة تأمل مرتين في اليوم، وان هم يعيشوا على نظام صحي بدون ادوية. لسه في ناس بتقول الطب الوظيفي انتوا دجالين، لسه في ناس بيقولوا الطب الوظيفي والكوانتم ميديسين ده كلام فارغ، لسه نقول ان احنا نمشي على ادوية ما بقى لنا من حياة نعالج الاعراض، وسايبين الاصل اللي هو الاسترس والاكل والبيئة والمشاعر اللي داخله الخلايا كل ثانية. اظن الموضوع دلوقتي بقى في غاية الوضوح. آخر حاجة هستشهد بيها National Association of Science الأمريكية سنة 2008 جابوا 30 راجل عندهم سرطان بروستاتا وحسنوا الإيبيجينيتك عنهم، الأكل والمشاعر وطريقة التفكير والنوم الكويس والأدوية اللي بياخدوها اللي تأثر على الإيبيجينيتكس والأفكار الإيجابية، بعدوا الأفكار السلبية وخلوا أفكار إيجابية والتأمل. عملوا إيه؟ لقوا تغيير في الار ان ايه الحمض النووي اللي بيسبب امراض البروستاتا في 70% منهم. ما خدوش ادويه، سرطان بروستاتا موجود بالفعل. سنه 2008 ناشونال اسوشيشن اوف ساينس المجله دي على امراض البروستات كانسر، سرطان البروستاتا، غيروا الار ان ايه الحمض النووي المسبب لطبع بروتينات سرطانيه مجرد بالتامل والايبي جينيتكس. انا كده خلصت الحلقه، وصلت الرساله اللي عندي، وصلت ان انا بكلم الناس في الدجل وبكلم الناس في علم، ولا بكلم الناس في اي كلام. بكلم من عندي لما بقول شويه اعشاب تزود المناعه وتقلل الكورتيزول والحياه الصحيه، نام وكل كويس وابعد عن السكريات وحس بالايجابيه، وحس ان ربنا معاك، وحس ان ربنا مديك جسم يشفي جميع الامراض السرطانيه وغير السرطانيه والمناعيه والامراض اللي محدش يعرف هي جايه منين، بسبب انك عملت سويتش اون واوف لجيناتك. ادي حلقه الإيبيجينيتك. مفيش حلقه الاثنين الجايه، هسيبكم تهضموا هذه الحلقه، انشروا هذه الحلقه بكل ما اوتيتم من قوه. عشان نعرف القدرة الحقيقية لربنا اللي حطها في الجسم. ولما أنا قلت الجسم قادر على شفاء نفسه بنفسه لو حطينا له الظروف المحيطة، أنا كنت غلطان ولا لأ؟
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. شكرا ليك، وأنا كريم علي، ونتقابل المرة الجاية. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كل سنة وأنتم طيبين، وعام جديد، والعام الجديد يبقى بصحة وبنجاح وبعزة للأمة وبنصر للأمة. وتحياتي للجميع، سلام عليكم، باي.